السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اللي يبغوا les gâteaux معسلين، اليوم جبت لكم la recette تاع حلوة الجنجلانيه معسله ومحشيه بالشوكولا، تجي بزاف بنينه وطريه. نجموا ديروها للقهوة ولا للاعياد ولا كي يجوكم ضياف، حتى للمناسبات. La recette، انا عندي مكسرات محمصين، درت زوج كيسان. انا استعملت الكاوكاو، نتوما استعملوا اللي تبغوا، بندق ولا اللي تبغوا. عندنا نص كاس فرينه محمصه، حمصتها في الكوشة حتى بصح تخلوها صفراء، ما تحرقوهاش. عندنا la vanille والفرفاره وخمس مغارف دهان، وعندنا نص كاس سكر، وعندنا كاس بيمو. دوك نكتب لكم المقادير في الفيديو. هنا عندنا مبشور الليمون. نخلط المقادير تاوعي، من بعد نلمهم بياض بياض كيما راكم تشوفوا، حتى نتحصل على عجينه متماسكة. كيما قلت لكم في المكسرات نجموا ديروا اي مكسرات، انا استعملت غير الكاوكاو. وهنا عندنا نديرو بوله فيها 30 غرام، والشوكولا كونجليتها من قبل. عندنا chocolat à tartiner، تقدوا اللي ما عندهاش هاد ال moule الصغير ديريها papier cuisson وجمديها ومن بعد خدمي بها باش تجيك سهلة. هنا نرمدوهم في الجنجلان ونحطوهم في ال moule. حتى ال moule تبغوا استعملوا اي moule يعجبكم كيما تبغوا. هنا نخرجوهم حامين، نعسلوهم بالعسل بارد. العسل جبت زدت له شوية ما، خففته بشوية ما كيما راكم تشوفوا. من بعد هنا درت اللوز باش نديكوري به، درت شوية غليكوز مع العسل وديكوريت كيما راكم تشوفوا بثلاث حبات ديكور. و les moules هنا اختياري، انا خيرت هذا ال moule يجي شكله شباب وحطيته شابه.